مرحبا بك في الدرس رقم جوج ديال الترافاي و لينيرجي سينيتيك في البراتيك رقم جوج. الوغ في البراتيك الاول وريت كيفاش تتعامل مع لي بلون، يعني الموفمون ديال الترانسلاسيون ازاحة. دابا غنشوفو واحد التمرين مهم بزاف كيفاش نتعامل مع لينيرجي سينيتيك في الروتاسيون. فيت اتونسيون، هادو من بين التمارين اللي مهمة بزاف وما كيتبدلش ما كتبدلش الخدمة ديالها. الوغ قالوا لنا ان كورب دو ماس ام، او عطينا ام فيها 10 كيلوغرام et attaché à une corde extensible et de masse négligeable. هنا كاين سيلندر الغيون ديالو 12 سنتيم، لا ماس ديالو ام كبيرة اللي هي 4 ام صغيرة. هنا قالوا لنا le courbe elle descend après avoir été libéré sans vitesse initiale. بمعنى automatiquement أن VA égale 0. جي عطينا فيها 10 دي سماوها هي أبي اللي هي 12 متر. هنا عطينا واحد العلاقة ديال واحد الحاجة سميتها جي دلتا، جي دلتا فيها واحد على جوج ام ار كاري. هنا عطينا انا الترافاي ديال لا طونسيون زيد على الترافاي ديال اون اوتر طونسيون، التوتال ديالهم هو 0 جول. قالوا لنا ان تي هي لا طونسيون اللي كيطبقها الحبل على الجسم، و تي بريم هي لا طونسيون اللي كيطبقها السيلندر او لا الحبل على السيلندر. C'est bon. Alors, نشوفو le premier question. Donnez l'expression littérale du théorème d'énergie cinétique بالضبط في لو كا ديال الترانسلاسيون اللي كنا شفنا في البراتيك 1، ودابا لو كا ديال الروتاسيون. بيان بون، حنا في السؤال رقم 1 هضرنا ديجا على دلتا او سي في الحالة الأولى. قلنا دلتا او سي مثلا كنطبقوها من ا حتى بي كتعطيني، حنا عارفين ديجا انها كتعطيني التوتال دي فورس، غنسميهم مجموعة القوى الخارجية، ماشي مجموع القوى الخارجية انما اوكي. نشوفو دابا السؤال رقم 1. الوغ اشنو شفنا لحد الساعة على لينيرجي سينيتيك؟ شفنا ان دلتا او سي من ا حتى بي كتعطيني سيغما ديال لي طرافاي ديال القوى اللي عندي، طرافاي دي فورس اكستيريور من ا حتى بي. الوغ من بعد هاد دلتا او سي من ا حتى بي كتعطينا هي او سي بي ناقص او سي ا. شرحنا ديجا ان دلتا او سي من ا لبي كنسبقو الفينال على الانيسيال اللي كتعطيني هادي ما عنديش غرض بها، غنخليها تتبقى في الطرافاي. دونك مجموع ديال لي طرافو من ا حتى لبي. هادو سي بي هادي إلا ترجمناها كتولي ليا ان دومي ام في بي كاري ناقص ان دومي ام في ا كاري اللي كتعطيني اوتوماتيكمون توتال ديال لي طرافو ديال لي فورس اكستيريور من ا فيغ بي. الوغ هادي فكرة، هادي بالنسبة للحالة العادية يعني ديال الإزاحة أولا ديال الترانسلاسيون كما كنسميو حنايا. مزيان، فيما يخص
الغوطاسيون الحاجة الجديدة نفس الشيء غنجيو دلتا او سي من ا فيغ بي كتعطيني سيغما ديال لي طرافو ديال لي فورس اكستيريور من ا تيل بي. هاد دلتا او سي قلنا كتولي او سي بي ناقص او سي ا. هادي غنعاودو نكتبوها هنا مكاينش مشكل. دابا الفرق اللي كاين هو في التعبير، فاش غنجي نعوض او سي بي في الحالة ديال الغوطاسيون كنكون خدام في السيلندر، بمعنى هاد او سي بي كتولي واحد على جوج ام كتولي جي دلتا. فهاد الطونسيون هاد ام هاديك بحال كتروبلاصا بجي دلتا. بالنسبة للفي ما كتبقاش في كتولي اوميغا. اوميغا ديالاش بطبيعة الحال ديال بي كاري موان عاوتاني ان دومي كتعطينا بلاصة ام جي دلتا وبلاصة في اوميغا. هذا هو الفرق اللي كاين. كتعطينا بطبيعة الحال مجموع ديال أشغال القوى الخارجية المطبقة من أ نحو ب. على هو التعبير ديال لا تيوريم دينيرجي سينيتيك في لي دو كا، سوا في لو كا ديال لا روتاسيون أو لا في لو كا ديال ترانسلاسيون. متفقين؟ هذا فيما يخص السؤال رقم واحد. ندوزو دابا السؤال رقم جوج. الوغ السؤال رقم جوج قالو ليا faire le bilan des forces appliquées sur le système. C بمعنى cylindre و S هو الجسم S. 2 الوغ كاين الجسم S اللي كنعرفوه حنا تنخدمو به ديما. الحاجة الجديدة هي السي اولا كنتكلم على سيلندر. القوى اللي كيكونوا مطبقين على الجسم ديالنا فيما يخص اس كتكون بي اللي كنعرفوها كاملين انها كتسمى البوا دو solide. من بعد كاينة تي. هاد تي هادي كنعطيوها التسمية ديال طونسيون دو فيل. الوغ كاينة بي و كاينة ار. رد البال مزيان ان الا جينا نطبقوهم ولا نمثلوهم كاينة بي بحال هكا كتكون هابطة و كاينة تي الأخرى طالعة. مكيكونش الرياكسيون دو بلو هنا نهائيا لأن الجسم معلق في السما. هذا فيما يخص السوليد. بالنسبة للسيلندر أيضا غتكون بي غير كان غنسميوها سمية مختلفة بمعنى نسميها بي بريم. كاملين تنعرفوها. هادي كنعرفوها بالبوا solide و كاينة تي بريم هادي كنعرفوها طونسيون دو فيل اولا توتر الحبل و كتكون واحد القوة ار. هاد الحالة هادي رياكسيون دو لاكس دو روتاسيون نسميوها حنايا لاكس دو روتاسيون ما فيها باس. الوغ الا جينا نمثلوهم بيان كاينة بي هنا كتكون ار ايضا هنا و خلاص هادي كاينة تي بريم. فينا بغينا نمثلو لي فورس اللي حنا خدامين
بيهم. بيان هذا هو البيلون ديال لي فورس ابليكي في لي سيستيم، في لي دو سيستيم. ردتلهم البال بالنسبة للجسم اللي مدلي عنده جوج ديال القوى، بالنسبة للسيلندر اللي تيدور في الحبل، والجسم راه عنده 3 ديال القوى. ندوز دابا لا troisième question. En appliquant le théorème d'énergie cinétique sur la courbe S, S, détermine l'expression ديال travail T en fonction ديال H, M, G, D و V B. Alors نتا خدام في الجسم ولا في الجسم S. أو حنا خدامين وصلنا دابا السؤال رقم 3. إلا كنتي خدام في الجسم اس عارف أنك غتطبق دلتا أو سي. دلتا أو سي ملي غتمشي من أ حتى ل بي. عارف أيضا أن عندك جوج ديال الأشغال، كاين طرافاي بي من أ حتى ل بي، و كاين طرافاي ديال تي من أ حتى ل بي. عارفين أن دلتا أو سي بي من أ ل بي هي أو سي بي ناقص أو سي أ إيكال. هنا حوايج جداد. طرافاي بي في الحالة ديال جسم معلق كتكون هي ام جي في المسافة أ بي، أي المسافة المقطوعة. طرافاي تي هو اللي كنقلبو عليه، يعني غنخليوه طرافاي تي مناش من أ حتى بي. كاين واحد الجديد، اشنو هو؟ عارفين أنها سون فيتاس إنيسيال، بمعنى هادي غتمشي غتكون كتساوي زيرو. مادام غتكون كتساوي زيرو، أو سي بي غتكون هي ان دومي ام في بي كاري إيكال ام جي في أ بي بلس طرافاي من أ حتى ل بي. دابا غتجيني ساهلة، إلا بغينا نخرجو طرافاي تي من أ حتى ل بي، اشنو غتعطيني؟ غتعطيني واحد على جوج ام في بي او كاري ناقص ام جي في لا ديستونس ا بي، وغيولي عندي طرافاي تي من ا فيغ بي إيكال، نقدرو نعملوه ام بمعنى غتولي ام فاكتور في بي او كاري sur 2 moins G. هاد أ بي هادي كاملة كنعرفوها هي دي. وهنا لقيت بيان سور طرافاي ديال لا طونسيون دو فيل. طرد البال مزيان لبعض الأشياء، منها طرافاي بي شحال كيساوي في جسم معلق. طرافاي تي هو اللي كنقلبو عليه. ديجا لقينا ليكسبرسيون ديالو. Après, rendons la question 4. En appliquant le théorème d'énergie cinétique sur le cylindre C, déterminer l'expression d'un travail T' en fonction de M ou VB. On négligera les frottements. Les frottements ما كاينينش، بمعنى أن الطرافاي ديال R إلا جينا نعرفو شحال كيساوي الطرافاي د R، هذا مغيكونش. سي بيان. ندوزو دابا كيفاش غنجاوبو على السؤال رقم 4. من جديد دلتا أو سي تنعرفوها من أ حتى ل بي كتساوينا التوتال ديال لي طرافاي. كاين طرافاي د بي بريم أنا خدام في السيلندر، كاين طرافاي د ار،
كاين طرافاي تي بريم ديال تي بريم بيان سور هو اللي كنقلبو عليه. بيان عارفين ان دلتا او سي من ا ل بي هي او سي بي موان او سي ا اللي كتعطيني طرافاي د بي بريم بلوس طرافاي ديال ار بلوس طرافاي ديال تي بريم. من بعد حنا عارفين واحد القضية ان طرافاي ديال ار زيرو قالو هنا ديجا في لي فروتمون مكاينينش اون نيغليجوغا لي فروتمون بمعنى مشاو. عارفين ان طرافاي د بي في السيلندر هذا ما كيكونش كيعطيك زيرو سي بيان. عارفين انها سون فيتاس انيسيال بمعنى حتى هادي زيرو. دابا شنو غيطرا غيولي عندي طرافاي تي بريم ايكال او سي بي هادي باينة وعارفين انها كتساوي ان دومي. ضرب البال انا خدام في السيلندر يعني ام بلاصتها كتكون جي دلتا. بالنسبة القضية ديال في كتولي اوميغا بي كار. نزيدو مازال نقدرو نزيدو نفصلوها شوية مازال ما وصلناش. هنا قالولنا اون فونكسيون ديال ام كبيرة او في بي. دونك طرافاي تي بريم ايكال واحد على جوج جي دلتا ديجا معطي جي دلتا ديجا معطي. شحال عندي في جي دلتا كاين ان دومي سور ولا ان دومي فوا ام ار كاري. الى جينا نعوضوها غتولي ان دومي ان في الغيون كاري. هاد اوميغا هادي ديما كنعوضوها بلا فيتاس في بي مقسومة على الغيون. ديما كنعوضها في لا فيتاس في بي كاري مقسوم على الغيون كاري. اشنو غيوقع دابا؟ الوغ نعاود. الوغ قلنا جي دلتا ديجا التعبير ديالها كاين هو واحد على جوج ام ار كاري. اوميغا ديما كنعوضوها في على الغيون هادي كاري دونك تزل على الكاري. ابخي غتمشي لنا ار كاري مع ار كاري وغيبقى ليا فينالمون طرافاي تي بريم من ا تال بي ايكال 2 fois 2 c'est 4 donc 1 4 m vb carré. وحنا لقينا طرافاي ديال تي بريم هذا فيما يخص لا كيسيون 4. ندوزو دابا لا كيسيون نيميرو 5. قالك مونطري كو في بي كتعطينا الغاسين ديال 2 sur 3 جي بي. الوغ باش نبينها شنو غيطرا ديجا لقينا الطرافاي الاول ديال تي. نمشيو نقلبو عليه هو هذا اللي عندي هنا يعني كيعطيني ام فوا في بي كاري sur 2 moins g d. ديجا لقينا الطرافاي هذا ديجا بيناه هذا ديجا لقينا عاود ان الطرافاي ديال تي بريم كيعطيني 1/4 ام كبيرة في بي كاري. في الاول كانوا عطاوني واحد المعطى
قالوا لي فيه ان الطرافاي ديال تي زائد الطرافاي تي بريم كيعطينا 0 جول. الى طبقنا الخاصية هذا زائد هذا كيعطي 0، بمعنى ام عامل في بي كاري على 2 ناقص جي دي، غنزيدو عليه ان كار دور ام كبيرة في بي كاري كتعطيني 0. اشنو غيطرا؟ غنديو هادي اللي كيجي غتولي عندي ام عامل في بي كاري سور 2 موان جي دي. الى ردينا هادي للجهة الاخرى غتولي ناقص 1/4 ام كبيرة. ديجا قالوا لنا في المعطيات انها كتساوي 4 ام صغيرة مضروبة في بي كاري. اشنو غيطرا دابا؟ غتمشي لنا هاد ام هادي مع هاد ام هادي، غتمشي لنا قلنا هاد ام مع هاد ام، غيبقى ليا في بي او كاري مقسومة على 2 ناقص جي دي كتعطينا، غتمشي لنا 4 مع 4 وغتبقى لنا ناقص في بي كاري. إلا جبنا ناقص في بي كاري لهنا غتولي في بي كاري على 2، جبنا هادي لهنا غتولي بلوس في بي كاري موان جي دي. إلا رجعناها لهنا تولي جي دي. إلا وحدنا المقام دونك 2 في بي كاري زيد عليها في بي كاري هي 3 على 2 في بي كاري اللي كتعطيني جي دي. نقدر دابا نجبدو في بي كاري 3 على 2 إلا مشات لهاد الجهة غتولي 2 على 3 جي دي. و بيان سور فينالمون نقدرو نحيدو الكاري و غنديرو الجذر، يعني غتولي 2 على 3 جي دي. و حنا لقينا شحال هي في بي كاري اولا في بي، اي وصلنا العلاقة اللي ديجا بغينا نلقاوها حنا في التمرين ديالنا، ان في بي كتساوي غاسين ديال 2/3 جي دي. مزيان. الوغ نشوفو دابا السؤال 6. ديتيرميني لا فيتاس اونغولير ديال السيلندر في لانستون تي واحد laquelle le fil se détache du cylindre qui correspond au passage de courbe par le point P. alors دابا السؤال كيوضح تحسب اوميغا بالضبط في النقطة بي. عارفين ديجا من الدرس ديال الغوطاسيون ان اوميغا كتعطينا في سور الغيون، دونك اوميغا في هي في بي على الغيون. الى بغينا نحسبوها في بي ديجا لقينا التعبير ديالها هو هذا، جميع المعطيات عندي غنقسمها على الغيون. الغيون غيكون ديجا معطي الفوق 12 سنتيمتر. الوغ دونك غنجي ندير في بي داكشي اللي لقينا فيها القيمة اللي لقيتي هنايا في في بي حطها قسمها على الغيون 12 فوا 10 على بويسونس موان 2 لأنها بسنتيمتر. ابخي غنلقى اوميغا بي بالراديان باغ سكوند. وهنا لقيت شحال هي لا فيتاس اوميغا بي. هنا غيجيني واحد السؤال مهم، لوغسكو لو كورب اس اريفي او بوان بي، فاش كيوصل الجسم في بي
لو فيل كيتقطع، الحبل كيتقطع، ملي كيتقطع السيلندر كيرجع للور و كيدير افيك فروتمون 3 ديال الدورات، عاد غيوقف. ديتيرميني لو مومون ام سي. شنو الطريقة باش كنلقى المومون ام سي؟ اخر سؤال بقالنا بالضبط في هاد الحالة هادي 7. دابا اخر سؤال، الوغ كيفاش نلقى لو مومون؟ باش نجبد المومون كنجبدها من دلتا او سي. دلتا او سي تقطع الحبل في بي، و غنسميو انه غيوصل لواحد النقطة نسميوها اف. الحبل دابا تقطع في بي، دونك شحال من طرافاي كاين طرافاي ديال بي، كاين طرافاي ديال الفروتمون، لان كاين لي فروتمون. علاش مدرناش تي؟ لان تي تقطع الحبل، الو ما تبقاش. دلتا او سي غتولي هي او سي فينال موان او سي بي ايكال طرافاي بي. هذا تنعرفوه، هذا كيعطيني زيرو. الطرافاي ديال اف هو لو مومون، الو موان لو مومون فوا دلتا تيتا. ديما الطرافاي اف هو ناقص ام سي فوا دلتا تيتا. هاد البال مع هاد الحالة ديال التمرين هادي بوحدها. الوغ هادي غتعطي زيرو، علاش؟ لانه غيوصل للجسم وغيوقف، غادي نحيدها. الناقص غتمشي مع الناقص، وغنخرجو دابا ام سي. ام سي كتعطيني او سي بي مقسومة على دلتا تيتا. هادو سي بي هادي راكم عارفين شحال كتساوي لنا، ان دومي ام في بي كاري، و دلتا تيتا كتساوي عدد الدورات في دو بي. ان في دو بي كيدور 3 الدورات، قالولنا ديجا انه راه 3 الدورات عاد وقف، يعني 3 مضروبة في دو بي. و غنلقى نيشان ام سي فينالمون نلقاها بالنيوتن بار متر، نيوتن بار متر.